Parce que تعرفوا بلي هنا ما تقدرش تخرج دراهم بونك. Donc كي كريت كاع ال compte كنت دايرها ب carte française وكاع، كنت عاد ما نعرفش Paysera، كنت نتعامل Paysera. المهم خلينا، غادي تلقى علام تاع، غادي نقولوا هذيك بدلوا لي هذاك العلام ديالي تاع l'Algérie، parce que انا بروحي ما كانش على بالي جماعه. Donc راني مكلاسي في les 10 meilleurs traders FTMO في le monde، واي واحد يدخل في ال FTMO يتيليشارجي l'application تلقى سمير اف في العالم. مش راني نقولها، تدخل في FTMO تشوف بعينك، ما تقولي لا Photoshop لا والو. Donc هذه يا جماعة راني مشوكي، راني vraiment sous le choc، مانيش نزعق جماعه، ماشي تمثيل، وراني مشوكي. غادي نروح دروك مش عارف ناكل حاجة حلوة ولا، parce que ما طاحت عليا شوية bizarre. Donc كاع الناس اللي امنوا في ال projet merci، كاع الناس اللي انكوراجوني merci beaucoup جماعه، vraiment راني فرحان بزاف. تهلاو في روحكم.